آوى. وقد عظم الإسلام شأن اليتيم. قال الله تعالى: ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم. فعظم الله عز وجل شأن اليتيم، وجعل النبي عليه الصلاة والسلام من أسباب ذهاب قسوة القلب أن نمسح على رؤوس اليتامى. فمن شكى له أحد أصحابه قسوة قلبه فأرشده عليه السلام أن يمسح على رأس اليتيم وأن يزور المقابر. وكلنا في حاجة ملحة إلى أن تلين قلوبنا، والأخذ بالهدي النبوي شأن عظيم في أن يلين القلب إذا مسح المرء منا رأس يتيم. كما أن النبي عليه الصلاة والسلام عظم من يكفل اليتيم ويقوم بحقه، فقال عليه السلام: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، وقرن ما بين أصبعيه السبابة والوسطى صلوات الله وسلامه عليه. والمراد الأحاديث النبوية وقبل ذلك الآيات القرآنية كلها تعظم شأن اليتيم، سواء في الإنفاق عليه أو في القيام برعايته أو في القيام بكفالته أو بالإحسان إليه أو حتى بمسح رأسه. كل ذلك فيه نفع للعبد ونفع لليتيم. وأكثم ابن صيفي أحد حكماء العرب المشاهير الذين عاشوا في الجاهلية، واختلف هل أدرك الإسلام أو لم يدركه، أسلم أو لم يسلم، هذا فيه خلاف طويل، لكنه من كلامه أنه كان يقول إن ذكر الأذلاء لا يقصد بالذليل هنا المهان، وإنما يقصد من يتسلط الناس عليه، وذكر منهما المديون واليتيم. فاليتيم كونه لا أب له تجد قساة القلب، أهل الفواحش، أهل البغضاء، أهل التسلط، أهل التجبر يتسلطون عليه، وغالبا في أخذ ماله والانكفاء عليه وسلبه ما هو له، هذا والعياذ بالله من أكبر الذنوب. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: يحرج حق الضعيفين المرأة واليتيم، فإن المرأة تبقى ضعيفة مهما أوتيت من قوة، ويأتي من الرجال عياذا بالله من لا خلاق له يتسلط عليها، يأخذ مالها أو يعنفها أو يقع منه نحوها ما لا يرضاه الله عز وجل. واليتيم يتسلط عليه من يرى في نفسه قوة. وكلا الرجلين قد خالف هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال عليه السلام: أحرج حق الضعيفين المرأة واليتيم. فقال ربنا هنا: ألم يجدك يتيما فآوى، ثم قال: